السلام عليكم مشاهدي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم بخير. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم مختلف هذا الفيديو، انا في خدمه ولكن خدامه العشيه، يعني المينو ديال العشيه كيختلف على الصباح. كيف ما غنوريكم عندنا الحوت جديد، كلشي جديد، غادي نخليكم تشوفوا معايا. كيف ما كتشوفوا عندنا الحوت جديد، كلشي جديد هنايا. يلا يعني كلشي يلا صوتو. عندنا اللحم جديد، الخضره جديده، الوليده. كيف ما كتشوفوا معايا يعني كنخدموا برودوي كلشي فريش، كلشي جديد. نتمنى يعجبكم. انايا السبت والحد يعني ما كنديرش البريمي، كندير السيكوندي، كنخدم الحوت، كنخدم اللحم. هذه هي الشوايه كيف ما كتشوفوا شحال كبيره. وهذا هو البوست ديالي ديال السبت. نتمنى يعجبكم. شي نهار يكون عندي الوقت نصور لكم حتى اللوكال، يعني الريستورات الخدامه. Fai video? Va bene così? Ancora? No, basta, basta. هذا واحد الطرف ديال اللحم اللي كيكون ديال العجل، يعني كتير بزاف ارطب كاينيرو يكون فيليتو لي ماري. كيمشي بالبيتي فيردي هو هاد النهار اللي كيكون خضر، كيكون طري وكيمشي مع لافارنا. أول حاجة كنديرو كنسندو ومن بعد كنديرو الزبدة في المقلة، كنديرو هاد الفييتو، من بعد كنزيدو يعني شوف ملح شوف الزهر، ومرة كنشوف ملي كينشف كنزيدو شوية المسكر. دابا كنتسناو حتى يهبط الخيار وغادي نزيدو عليه لافارنا انا ديك الشيء لا كان فريش.
دابا غنضيفو الفرامله، نسيبو عليه شويه تتقال هذيك الفرامله ونرجعو معكم باش نديرو الطبق النهائي. وهذا هو الطبق النهائي اللي كنحصلو عليه كيف كتشوفوا، يعني هذيك الفرامله كتاخذ هذا اللون هذا، يعني تحمرات شويه. وهذا هو الفيليتو البيفيليردي كيجي رائع. كنديرو الثاني الفيليتو الفومي بورتشيني كيجي حتى هو واعر. هنا كيف ما كتشوفوا معايا واحد البياطون ميسيكانو، كيجي هاد اللحمه هادي ديال الميالي يعني ديال الحلو.